السلام عليكم، حياكم الله. اليوم بتكلم عن منتج رهيب يساعدك في تنظيف المنزل، سواء أرضيات عليها سجاد، أرضيات بلاط، أرضيات سيراميك أو الرخام وغيرها، وهي روبوت مكنسة روبو روك كيو 5 برو. صراحة أذهلتني عمر البطارية، المميزات اللي موجودة فيها، الخصائص، القدرة على فعل كثير من سيناريوهات التنظيف. يلا خلونا نبدأ في مراجعتها. أحب أقول في بداية هذه المراجعة أنه المكنسة الروبوت هذه أو المكنسة الآلية أنها متوفرة على أمازون. تقدرون تدخلون على متجر روبو روك وتحصلونها اللي هي موديل أو الطراز Q5 برو. أول شيء خلونا نشوف اللي موجود بداخل الصندوق. هذه عندنا قطعة بلاستيكية للتغيير لرأس المكنسة مخصص للشطف. عندنا أيضا قاعدة الشحن زي ما تشوفون. القاعدة طبعا تتبرمج وانت تخليها في مكان ثابت ولا تغيره، فهي بتنطلق من القاعدة وترجع لها عن طريق أنها تشحن نفسها. طبعا هذا الكيبل اللي معاها انت تشبكها في الكهرب وتخليها موجودة، وهذه هي المكنسة نطلعها من العلبة زي ما تشوفونها. وهذه المكنسة نحطها ونبدأ نشغلها ونفعل التطبيق. نفتح التطبيق ونلقى انه الاتصال عن طريق هذا الروبوت. في نقطة مهمة جدا، انه هذه المكنسة مجرد انك تشغلها تتصل من جوالك، بعدين التطبيق أو من خلال التطبيق تبدأ تبرمج وتعطيها الأوامر، مثل تعطيها شبكة الواي فاي اللي موجودة في البيت. إذا أعطيتها شبكة الواي فاي راح تكون متصلة بالإنترنت 24 ساعة و7 أيام في الأسبوع، يعني طول الوقت بتقدر تشوف هل اشتغلت اليوم، وش هو الإنجاز اللي سوته، هل الخزان اللي موجود حق الغبار خلص، بيجيني تنبيه إنه لازم تفضيه يا صاحب المكنسة أو لا. وتقدر تشوف يعني وش المناطق اللي انت يعني حددت لها. لو نشوف شكل المكنسة من الأسفل بتلاحظون شيء رهيب، وهذا الموضوع اللي أعجبني، انه بعض المكانس نلاحظ انه تحتها موجود فرشات، وهذه دائما تسبب مشاكل خصوصا مع الشعر أو حتى الخيوط أو شعر. إذا كان عندك قطة أو بعض الحيوانات الأليفة تلاقي الشعر أو هذه الخيوط كلها تتعقد على الفرشات إذا كانت فقط مجرد فرشة. لو تلاحظون اللي موجود في هذه المكنسة زي الربر كذا، زي البلاستيك، فالبلاستيك هذا رائع جدا حتى يضمن انه ما فيه التصاق مع أجسام أخرى زي اللي ذكرتها أنا، شعر وغيرها. المنطقة اللي تشوفونها هنا هذه منطقة المشاهدة عن طريق المستشعرات، تبني أمامها صورة ثلاثية أبعاد للمكان، يعني تعرف أنه هنا موجود الدولاب، تعرف أنه موجود هنا طاولة، تعرف أنه موجود هنا كرسي، وراح ترسم لك خارطة زي اللي يظهر لكم الآن في التطبيق. الخارطة هذه إيش يعني مهمتها أو فائدتها؟ أنه لو أنت مخليها تبدأ من الصالة وتدخل على الغرف الثانية، تقدر أنت تحط لها جدول يومي في الكنس، وتقدر تقول لها طوال أيام الأسبوع اكنسي فقط الصالة، لا تدخلين الغرفة الفلانية إلا يوم الأحد مثلا، أو المكان الفلاني لا تدخلين له. طيب لو انت مسكر باب احد الغرف ايضا بيجيك تنبيه انه ما قدرت ادخل، انه كان فيه عائق
أمامي. الريشة الصغيرة اللي تشوفونها هذه تساعد المكنسة على سحب كثير من الأتربة أو يعني الأشياء البسيطة اللي قد تكون متناثرة، يعني فصفص، فستق، قطعة ورق أو غيرها. يعني حتى لو تلاحظون هنا لما تمشي جنب الطاولة تحسها تنظف بذمة وضمير، حتى مع وجود هذه الفرشاة الثلاثية، فهي جالسة تسحب هذه الفرشاة الثلاثية حتى تدخل كل المحتويات الخارجية إلى الداخل وتبدأ المكنسة في شفطها. خلونا نشوف حجم خزان المكنسة اللي تحتفظ بداخله اللي قلنا، سواء الغبار، القطع المتناثرة، الفصفص، الأشياء كثيرة. شكلي أنا قاعد أعيد الفصفص ومتعقد منه، لأنه فعلا يعني في بعض القطع تكون صغيرة جدا ومرمية على الأرض وإنت ما تنتبه لها، أو حتى المكنسة العادية ما توصل لها، فأنت تخلي المهمة لهذه المكنسة أنها تأخذ جولتها كاملة في المنزل وتبدأ تتخلص من كل يعني الشوائب اللي موجودة. طيب إيش رأيك في هذه المكنسة الروبوت يا طارق؟ هذه فعلا رائعة، وهذه واحدة من التجارب. زي ما تشوفون حطيت لها قهوة، يعني احنا نتكلم عن بودرة موجودة على الأرض. البودرة تعتبر من الأشياء الصغيرة زيها زي التراب، زي الغبار، هذه الأمور اللي صعب التخلص منها. شوفوا كيف بكل هدوء مرت المكنسة وأخذت كل المحتوى في مسحة واحدة. هذا موضوع مهم فعلا، انه انت يعني تكون مطمن فتلف عليه وتاخذ جولتها على هذا المكان بكل سهولة. وطبعا راح تتعامل بجودة عالية، سواء على الأسطح الملساء، البلاط، عندنا السيراميك، عندنا الرخام، عندنا السجاد، الفرشة وغيرها. فهي على عدة سيناريوهات. من ناحية تصميم المكنسة جدا رائع وأنيقة فعلا، يعني لما تخليها كذا في زاوية الصالة أو عند المدخل أو في أي مكان في المنزل راح يكون شكلها لائق. اللون الأسود سيد الألوان، تصميم من الأعلى، جميل فعلا. عندنا 3 أزرار اللي هو زر التشغيل، زر الرجوع إلى الهوم، وعندنا زر ثالث الخاص بالفانكشن أو الخيارات الأخرى. واحدة من أهم المميزات اللي موجودة في هذه المكنسة الروبوت إنه بطاريتها تستمر إلى 240 دقيقة أو ساعتين بالشحنة الواحدة. وخلونا نلقي نظرة على التطبيق اللي موجود واللي ذكرته قبل شوي. طبعا لو تلاحظون هنا عندنا بعد السيت اب يقدر يورينا كم المتبقي في البطارية، ومطالع لكم يعني Q5 برو موجود في البطارية 53%. على فكرة التطبيق هذا أنا يوم صورت اكتشفت أنه حتى يدعم اللغة العربية، وهذه موجودة أمامكم. تقدر أنت تستخدم اللغة العربية، موجود اللغات عدة. طيب عندنا الجدول، عندنا الخارطة. طبعا الخريطة هذه ما تبدأ تطلع لك إلا بعد ما تاخذ جولة كاملة وترسم لك كل المكان اللي موجود عندك. تقدر تحط لها روتين أو جدول إنك تبغاها ما تشتغل وقت وأنت نايم عشان ما يعني تسمع صوتها، مع إنه صوتها هادئ بالنسبة لمكنسة روبوت. طيب لو حطينا الرأس الإضافي الخاص بشطف الماء، إذا كان عندك مثلا أرضية ملساء مثل الرخام، السيراميك، بورسلان، الأرضيات هذه البلاط وغيرها، وتبغاها تمر وتشطف، تعمل مسح بسيط، الموضوع جدا رائع. فقط انك تبدأ تركب الرأس الآخر اللي يجي معاها وتخليها تاخذ جولتها بالكامل. بالإضافة أنه نفس الرأس هذا تقدر تفكه بسهولة، قطعة القماش اللي موجود معها، وتغسلها، يعني فرق بسيط كده. لاحظوا يعني هنا
بعد ما استخدمت مثلا الشطف أو الموب. هذا هو الموضوع جدا بسيط. المكنسة مزودة بتقنية فرشاة اللي هي دو رولر، وقوة شفط تصل إلى PA 5500. من مميزات التطبيق إنه يدعم التحكم الصوتي، ومتصل مع تطبيق الروبوروك ومساعد الصوت. يعني حتى لو عندك أليكسا، ممكن جوجل هوم أو سيري، فتربطها معاه وتقدر أنت تتحكم ببيتك والمكنسة مع البيت. أتوقع هنا وصلت لختام مراجعتي لمكنسة روبوروك Q5 برو. كنز، شطف، عندنا بطارية، عندنا رسم ثلاثي الأبعاد لخارطة المنزل، عندنا تطبيق، تحكم بالصوت، عمر بطارية عالي أو ضخم، وتعتبر من المكانس المتطورة خلال هذه الفترة، خصوصا مع الرولر اللي موجودة فيها. طريقة التصميم جميل فعلا، الباكيجينج، سهولة الشراء والتوصيل، الضمان اللي معاها، كثير من المميزات. راح أخلي لكم في صندوق الوصف رابط الشراء عن طريق أمازون، ويهمني كثير تكتبون في الردود رأيكم عن المكانس الروبوتية إذا كانت لكم تجارب عليها. إذا عجبكم المقطع يا ليت تضغطون على زر الإعجاب وتشاركونه مع أصدقائكم وأحبابكم، ويشرفني اشتراككم في القناة. ألتقيكم إن شاء الله في مراجعات أخرى، وفي أمان الله.